هاي الاسماك. نمشي نظرة سريعة لأن هو ورانا مشي هواية كلش وكبير هم. هاي حيوان غريب. بابا شلون جايبين؟ الله هذني الوان كلش حلو. طبعا هاي مو يخلفون يجيبوهم وينقلوهم واحد اتوقع، لانه طبعا هاي هنا السمك، يعني هذا نوع من انواع السمك اللي يحتاج البرودة، يعني هسه انا جيت يمه يعني باردة. الله راح اظل انا واقفة هنا يم الصمطة. هاي ما بيها برد. شوفوا هاي مال شو اسمه الينتل، هذا الينتل مو؟ قنديل البحر. اي قنديل. أنا بس أعرف إنه هذا ينتل. لا دي هذا نفس الشكل. طبعا ايش بهالأماكن؟ طبعا هاي Видишь черепаху, Вань? شو اسمها؟ سلحفاة كبيرة. هذا شنو النقاط البيض؟ ها هذا شو اسمه؟ اي سمكة سبحان الله مرضعة. سمكة مربعة. И она тут بس نجي للبرد، طبعا هنا همين حاطين لها برد من دا احس بيه اني. هسه طبعا قمت اعرف الحيوانات اللي يحتاجوا لها برد واللي ما يحتاجوا لها برد. ونجم البحر. هاي شنو هاي السمكة؟ شوف هاي طول السمكة، هاي من هنا طولها لحد هنا وبعد اكو فوق. بعد شوفوا وش طولها. هاي كل هالسمكة. هاي السمكة ايضا ماكو برد. هالسمكة بارد. يلا اوكي خلصنا.